المتابعين، هذا عندنا كنتور شغل عراقي درجة أولى، أصباغ البوية الأبيض والمطعم بالأسود. قياسات ارتفاع 2 متر، العرض مالته 2.5 متر، الغمج مالته 60 سنتيم. طبعا تفاصيله، تحشى مالته خشب روسي، الظهر چرچوبة مثل ما تشوفون، قواعد مالته بلوك، الداخل مالته يكون صاج، متكون من اربع ابواب، العرض الباب 58 standard، وهذا طبقات اثنين حسب طلب الزبون، وهذا مجر وقفل. تفاصيل الطبقة تكون براغي منها وبراغي عكس، حتى القفل بالمجر يقفل. وهذا عندنا بابتين، الوسط اللي هو سوا، وعندنا بي تعلاقة بوري، وهذا عندنا مجرين ايضا قفل حسب طلب الزبون، وطبقة ثخينة 2.5 سنتيم هم مقفاله، وهذا بوري تعلاقه. وهذا الطرف الاخير نفس الطرف الاول، باب اللي فتحناه هم يتكون ثلاث طبقات ويا الارضية اربعة، ومجر جرار وقفل بيه، والبراغي تكون الجرار تكون براغي منه وبراغي عكس الباب الثاني حتى ما تنفتح الطبقة، ينشد ويتفسخ بأي مكان. اي تفاصيل والاستفسار، معرض مراد بغداد، دورة حي الصحة، والرقم كالعادة اسفل الفيديو. ان شاء الله يا ربي ينال اعجابكم. تقدر تراسلنا على الواتساب او الصفحات، والرقم موجود وبخدمتكم.